السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على مباراة تاع النساء اللي لعبوا، malgré قالوا لي اليوم ما يلعبوا. يا نور انا ما كاش télévisé، انا ما شفتش télévisé، بصح اشتهينا نردوا على ناس يعني هما جزائريين. والله كو يجاو يقولوا بالك مغاربه، بالك والله ما غير، والله لا جزائريين. على ما تهدرش على التبهديله خاطر علاه تتوشي وليد صادي، على ما تهدرش على التبهديله خاطر تتوشي وليد صادي. ادخلت شفت في المواقع، شفتهم خسروا 4-0، تسمى 8. حنا راه على بالنا باللي المنتخب المغربي قوي وقوي جدا تاع النساء على النساء تاعنا، على بالي بها، بصح ما كاش télévisé كي تهضر عليها. نكذب عليكم؟ ما شفتش انايا، انا والله ما شفت partie، والله ما شفت. على بالي باللي ماشي télévisé، وإلا كاش télévisé واحد يقول لي ها وين نشوف. ما شفتش، لا داروها live ما شفتهاش، لا داروها والله ما شفتها كاع. تفرجت، انا ما نكذبش عليك، تفرجت عليه، تفرجت المولوديه لياسما، بصح والله ما شفت ال partie، partie تاع المغرب مع تاع الجزائر. يعني خسروا، زادوا خسروا، كانت باينه. وانتم كنتوا علاه زعما كي هذا اللي كتب لي ولا وين قال لي لا انت راجل اهدر، هاي لا انت راجل اهدر عن المباراة تاع التبهديله لانها تمس شخصية وليد صادي. والله لا تمس شخصية وليد صادي، كأن وليد صادي الجزائر تاعو وحده برك. هذه خسرنا الجزائر 4، دايرين الجزائر 4، المغرب 4، الجزائر 0، المغرب 4. ماشي دايرين وليد صاديه. نتوما وا في كاس افريقيا دايرينها باللي مدرب جابها، دايرين اسم تاع مدرب، بصح الانهزامات كاع مؤامره، الحمان، الجنون، السحور. فهانيك داروا لهم السحور، فايتاو داروا لهم السحور. بركا يا جماعه، على بالك واحد الهضرة تهضروها على بالك تاع ضحك، تاع ضحك، تاع ضحك. واحد يهضر تهضروا هضره تاع ضحك، هضره تاع مكاش كاع، والله العظيم هضره مكاش كاع. واش بغيتو زعما؟ بغاو زعما لا لا، غير نقول لكم رجال، الجمعة اللي فاتت خسروا 4-0. علاه نتوما في ريسانكم قعدتوا تقارعوا باش يربحوا المغرب، يفوتوا يعاودوا يربحوا المغرب، ولكن بهذاك الاداء كيما نهار اللي قلت لكم، نهار اللي لعبنا مع بوركينا فاسو هنا درنا 2-2. هضرنا الحقيقه، يعني ما خرجوا ناس ولاو يعايروا فيا، قالوا لي كيما تهدر كيما ها، كيما تقول بلي ما نروحوش coupe du monde. هو الاداء اللي شفته امام بوركينا فاسو، تاهلنا، سرقنا التاهل ذاك الوقت. راني عاقل، قلت لكم يا جماعة الناس خارجه، راني عاقل مؤمن ايت قاسي داير رغم الصعاب وتاهلنا، خرج هذاك بوكلبه ينبح، ما كناش ملاح وتاهلنا. قلت لكم يا ودي بهذا المستوى يا جماعة ما ظنيتش غادي نجيبو coupe d'Afrique ياكم تهضروا عليها ونروحو coupe du monde، نجيبو coupe du monde، ما ظنيتش. قلت لكم même coupe du monde ما غادي ما نفوتوش. خرجوا ناس يعايروا. السيمانة اللي فاتت ما عاير تا واحد، ما عايرت لا تاوانا، على بالي بلي تاوانا هذاك حدهم، ما عايرت المغرب. واحد يكتب لي قال لي قلع الاعلام اللي موراك، نقلع اختك، ماشي الاعلام، انا اعلام، انا جزائري ونبقى جزائري. وذا الاعلام عنده قصه، ذا الاعلام يا الخرق، يا الخرق. تقارعوا الجزائر تخسر تجي عندي تكومونتي الجزائر خسرت، هو هذا خاطر وليد صادي، وليد صادي لعب gardien مركاو له 8. ها ما تهضروش ضربه من كانت جاي سويس ما نرسلوش تاع النساء باش نشاركوا. هو ديك الادارة انت كي تنسى، هو هضروا باللي اسبانيولي هذاك رسل من العام اللي فات وما داسينها، هذا الخطر صابو شكوى تاع من الفيفا جاية. هو ما تهضروهاش، انتم جايين تهضروا لي تهضروا على الماتش. يا ودي الماتش انت خسرنا في المغرب حنا éliminés، يا ودي قدامنا نلعبو كي طحنا معاهم éliminés. هيا نزيدك حاجة واحدة اخرى كاع، كي طحنا مع المنتخب المغربي éliminés، انت بغيت تربحهم؟ شكون بيربحهم؟ شكون هادو تاع البغرير؟ هادو تاع البغرير بيربحوا؟ هادو تاع البغرير هم والكم. بيربحوا هذو. السفنج ما يعرفش يديروه، السفنج ما يعرفش يديروه. هذه تقول لها طيبي، ما تعرفش طيب، هذه يكون لك الزمان معاها. et apporter apporter apporter، هذه تاع apporter، هذو تاع apporter، هذو بيربحوا. لعبوا coupe du monde هذو les 17، لعبوا coupe du monde وغادي يزيدوا يشاركوا coupe du monde وبصحتهم، ربحوا بصحتهم، ربحوا aller-retour. جي عندي انا ت commenter لي شو بيرا وهدر على الخساره. لا انت راجل، نهضر على الخساره. يوني على بالي بلي غادي المغاربة يربحوا، انا كان على بالي بلي المغاربة يربحوا normal، عادي يربحوك ويروحوا normal، ربحوا normal. واو ولا لا ربحوا ولا ما ربحوش؟ على تا انا بنقول لكم نتوما اللي راكم جيت عند شوبير بتقول له كويس، المغاربة هضروا، والله ما تغير، نقول بلي بلادهم ما يهضروا. انا شفت جزائريين نعرفهم كاع العام ي commenter يعسوا في شوبير، يتفرج تا يشبع ويدي المعلومة ويخرج يعاير ويكتب يعاير. يبين نقول لكم انتوما كنتو تقارعوا باش يربحوا تاوعنا يربحوا، وانتوما تخرجوا في الفيسبوك القصف وتعايروا. الله يحلها لكم والله العظيم. يعني وش بيتربح؟ والله ما تربحها. قلنا لها خدمة ضروك، خدمة خدمه. طفلات صغارات هذو لازم يخدموا خدمه. انت حاسب هذو المغاربة يا مس بداو صايك ربحوك؟ هكا خدمه. هذو خادمين، هذو خادمين عندهم يحترفوا تاوعهم، النساء تاوعهم يروحوا يحترفوا. الشيطان تلكم ما لعبناش، ما شاركناش، ما تشاركش، حبس، خدموا، ما نتبهدلوش. aller-retour 8، aller-retour 8. هاو قلتها لكم نهار اللي راحوا يلعبوا، قلت لكم هذو شكون اللي قالوا يلعبوا؟ هذو شكون اللي عطاهم déjà؟ شكون اللي عطاهم la tenue وعطاهم البلوطه وقالوا لهم ترينو ولعبوا؟ هاو قلت لكم نهار اللي راحوا يلعبوا mais جاو، قلت لكم كوي هذوك الدراهم déplacement والماكله والتريكو يشروهم الصبابيط، كون يشراو كباش تاع رومانيا وقسموه مع الهلالي هكا، واحد واحد، كبش كبش، 30 كبش ولا 40 كبش، شحال تلقى منهم 100 كبش، هاي يربحوا مع ربي خير من معريين وباطل يربحوا هذو. هم لكم انا خلعت، انا والله لا خلعت. ويجي عايرك ويجي زعما يقول لك ما تهدرش. شا نهدر انا؟ نكذب على partie، نكذب في partie. هيا قول لي شا نهدر. هيا نقول لكم شاهدت الهدف الاول والثاني، شاهدت، ما شفت والو كي نهدر. هيا قول لي كي نهدر، هيا نهدر على partie. انا على بالي بلي خسروا 4-0، تقول لي كي لعبوا، نقول لك ما على باليش، اقسم بالله ما على بالي. حتى شفت les commentaires، هما ولا les commentaires في les vidéos جدد طلعوا لي، نصيب الناس تعاير، واحد يقول لك على ما تهدرش على الاخرى، على ما تقولش هكا. هاي وين راهي؟ على ما تهدرش على الخسارة، المغرب ضربوك ب4، خاطر خفت ولي تهدر تتوشي شخصية وليد صادي. والله لا والله على ما تتكلمش على هزيمة وليد صادي أمام المغاربة في مباراة aller-retour 8. لا إله إلا الله محمد. خسارة داروها الوليد صادي، مباراة تاع الياس ما لعبش داروها الوليد صادي، l'arbitre ما صفرش بيناتي وليد صادي، يعني كلش وليد صادي. على بالنا، على بالنا، أنا على بالي كيفاش نتوما على محصرين في وليد صادي، سبحان الله. على بالنا، لا على بالنا، راه على بالنا مليح على محصرين في وليد صادي، غلطونا كاع، نعرفوا الصوالح. هي اللي شنو نقول لكم، شنو غادي نقول لكم، اللي يقولوا لكم راهم صرفوهم لكم في 8 أهداف. هذه نقول اللي يقولوا لكم راهم صرفوهم في 8 أهداف. يا غادي نهدر والله. عازبينها سهلة بالدلاع، والله لا بالدلاع يتقودوا في غير. بولا، نتوما تلعبوا بولا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وماذا بكم تفعيل الجرس، وفانيك اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.